تكمل ثلاثة خرام مرحبا، اللي بغات تكمل simple مرحبا، اللي بغات اي حاجة في هذا مرحبا. والقياسات اللي بغيتو نصاوب لكم. هذه فيها قياس 6 سنتيمتر اونس. الله يكبر بك لاله خديجه، الله يحفظك. donc البنات، هذه فيها 6 ديال السنتيمتر اونس، كتجي ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا النقيشات اللي فيها البنات، شي حاجة روعه. اللي بغات اكثر من 6 ونص نصاوبوا لها، اللي بغات اقل من 6 ونص نصاوبوا لها، مرحبا و100 الف مرحبا. بالنسبة لل grammage اللي فيها يا بنات، شحال الميزان هذا يدير؟ الصفر ها هو. بالنسبة لل grammage اللي فيها يا بنات، فيها 48 غرام فاصلة 73، 48.73. سمعوا الثمن، سمعوا البنات، 580 درهم، 580 درهم. هذه غير 580 درهم، 28 ألف درهم و300 درهم، 28 ألف درهم و300 درهم. هادو البنات 28 ألف درهم و300 درهم. اللي بغات واحد نعطيوها واحد، اللي بغات جوج، اللي بغات ثلاثة، ما عندناش مشكل. المهم هو تشريو من عندنا الذهب عند مجوهرات بسم الله، وتكونوا دائما مرتاحين وعجبكم الذهب ديالنا، هذا هو اللي كاين. مرحبا. هذه راه حسبناها ب 500 580 درهم الغرام، 580، بحال اللي كنبيعوا لكم الرادكو. الرادكو راه كيبيعوا ب 570، باش تعرفوا شنو كاين. فمرحبا و100 الف الف مرحبا يا بنات، مرحبا بكم البنات و100 الف مرحبا. حنان بوريش، خويا شحال واصل اللويز؟ اختي 3300 درهم، 3300 درهم اللويز، 330 ديال الاورو. خديجة جيتي، السلام سيدي رشيد، تحية بلجيك، الله المستعان. الله يكبر بك لاله خديجه، حفظك الله ورعاك. كاين هادو مشرطين البنات، ما عقلتش شكون اللي طلباتهم. هادو فيهم 6.1، عندي 5.8، هادو فيهم 6.1، هادو 6.1 البنات. اللي بغاتهم مرحبا و100 الف الف مرحبا. اللي بغاتهم هما جاو. هاد السلعة اللي كتشوفوا يلاه جات هاد العشيه، هاد العشية عاد جات. ما شاء الله، الله يكبر بك لاله ملكه، واعرة والله الا غزال هذاك ما شاء الله. اهلا اهلا لاله ساره صديق، مرحبا مرحبا مرحبا. وفين غبورك لاله فاطمه؟ صيفطك message في الواتساب كاع ما جاوبتينيش، سولت فيك هذه واقيلا شي سيمانه ولا اكثر. المهم الحمد لله من راكي بخير وعلى خير، هذا هو اللي كاين. 25 غرام فاصلة 60 في هذه البنات، 25 غرام فاصلة 60 مضروبة يا بنات في 600 درهم، كطيح هذه 15500 درهم، 15500 درهم البنات. هذه 15500 درهم اللي هي 1550 ديال الاورو، 15500 درهم البنات، 15500 درهم. سوم غير 600 درهم، 600 درهم البنات هذه. donc اللي بغاتها دير لها screen، تواصل معايا sur واتساب اللي هو 066 67 65 91. او مرحبا بالجميع و100 الف الف مرحبا. جبت لكم الكارتي 6.5، حال وصيتوني على الكارتي 6.5 البنات، ها هو ها هو جبناه. اي الكارتي قياس 6.5، ها هي 6 سنتيمتر ونص البنات، ها هي اللي بغات الكارتي 6 سنتيمتر ونص، ها هو. راه شحال باش عاد جبناهم، ها هما 6 سنتيمتر ونص. كاين اللي بغات لي قياس صغيرة السي رشيد، كاين اختي ايناس موجودين، كاين 6.4، 6.5، موجود الخير. مرحبا على الراس والعين، الف مرحبا. الحبيب مصطفى، اهلا سي الحبيب، مرحبا بك. وسيم وسيم، تبارك الله على خير رشيد، الله يكبر بك سيدي وسيم، حفظك الله. اسمح لي اخويا رشيد، دابا نصيفط لك. مرحبا لاله ساره، تهلا لي غير في رشيد. مرحبا يا رشيد، قلنا له يدير لنا ال live ساعات ما بغاش يدير ال live اليوم. اليوم راه مع توفى له الخال ديالو، البركة في راسو، راه ما قادش يهضر اليوم، هذاك الشيء علاش. ان شاء الله حتى نهار السبت يدير لكم ال live باذن الله. donc البنات، هذه فيها 6 سنتيمتر ونص في القياس ديالها، 6 ديال سنتيمتر ونص، 6 سنتيمتر ونص ديال البنات ديال الكارتي، شي حاجة غزاله ما شاء الله تبارك الرحمن. بالنسبة لل grammage ديالها فيها 23 غرام فاصلة 30، مضروبة في 600 درهم يا بنات، 14000 درهم. هذه 14000 درهم. قياس صغير 6 ونص، 6.4، كنهضر على قياس 5.4، 5.5. اي اختي ايناس، قلت لك عندي هذه راه كبير هذا. مرحبا سيدي وسيم، تهلاو فيه على الراس والعين. هذه 14000 درهم البنات، اللي هي 1,080,000 ريال. انا غندوز لك اختي ايناس قياسات صغار، مرحبا. 1,080,000 ريال، 14000 درهم، 14000 درهم ديال البنات. سوم غير 600 درهم الغرام البنات. donc اللي بغات شي حاجة دير لها screen، تواصل معايا sur واتساب اللي هو 066 67. 65 91. او مرحبا بالجميع و100 الف الف مرحبا يا بنات. شكرا سي منى الله يحفظك. بنات، جبت لكم واحد السريتله عاود ديال العظم خطيرة وفيها القياس كبير. منى، واقف راسك سي رشيد، الله يحفظك اختي، ما مشى معك باس، حفظك الله. لاله خديجه، شكرا بزاف. ام مروه، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم امين. ام مروه، جبت لكم واحد سريتله عظم خطيرة يا بنات. شوفوا على سريتله، ما شاء الله تبارك الرحمن، سريتله خطيرة ديال العظم. هذه راه تدخل هكا، يعني بحالها بحال السراتل ديال السبعه، وفيها القياس كبير هذه البنات، يعني اللي كتلبس قياس كبير. هي فيها 6.7، 6.7. نجاة عزوزي، مساء الأنوار والذهب، مساء الذهب والأنوار، مرحبا. أنت ما جيتي مع الجديد نيشان. انتم البنات شي حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن، غزاله هاد الشريتله ديال العظم. donc اللي بغاتها à ne pas rater البنات، ما حدهم بهذا الثمن 600 درهم الغرام. ما تلقاوش هذا الثمن الا عند مجوهرات بسم الله. فيها 6.7 البنات، فيها القياس 6 سنتيمتر فاصلة 7، واللي بغات القياس قل مرحبا. صيفط لي الامانة المحمديه، معك ليلى. صيفط لك اختي ليلى. فيها 29 غرام فاصلة 31، 29 غرام فاصلة 31 مضروبة في 600 درهم يا بنات، 17600 درهم، 17600 درهم ديال البنات، 1760 ديال الاورو، 17600 درهم البنات. غزاله هاد الشريتله، ما شاء الله تبارك الرحمن، 17600 درهم اللي هي 1760 ديال الاورو يا بنات. اللي بغات واحد نعطيوها واحد، اللي بغات جوج، اللي بغات ثلاثه، ما عندناش مشكل، مرحبا. المهم هو تلبسوا الذهب مع مجوهرات بسم الله. فلذا مرحبا بكم و100 الف الف مرحبا. 17600 درهم. اللي بغات دير لها screen تواصل معايا sur واتساب اللي هو 066 67 65 91. او مرحبا بالجميع و100 الف مرحبا. جبت لكم الكلوه البنات، غزال وثقيل وصحيح ما شاء الله. هذا فيه الهضرة كتعاود، هذا فيه 6.1 كنظن ولا اكثر. هذا جبتكم على حساب قياس كبير، فيه 6.4. هذا فيها البنات 6 سنتيمتر فاصلة 4. اللي يديها كبيرة ها هو 6.4، clou غزال ما شاء الله تبارك الرحمن. انتم البنات شي حاجة رائعة ولا اروع، 6 سنتيمتر فاصلة 4. Tout à fait simple البنات، هذا simple. بالنسبة لل grammage ديالو فيه 12 غرام فاصلة 18، 12.18 مضروبة في 600 درهم، 7400 درهم، 7400 درهم البنات. هذا 740 ديال الاورو، 7400 درهم البنات، 740 الاورو، 740 اورو البنات. donc اللي بغاتو دير له screen تواصل معايا sur واتساب اللي هو 066 67 65 91. ومرحبا بالجميع و100 الف مرحبا. هذا فيه 6 ديال السنتيمتر كنظن. جبت له واحد السيده، لا هذا فيه قل، كاين ديال 6، هذا فيه 5.5، 5.5، ها هو 5 سنتيمتر ونص. ال clou بالحجيرات، والله ما عقلت شكون اللي وصلتني عليه، 5.5 و6، كاين 5.5 وكاين 6. البنات ما تبخلوش علينا بال partage، الله يكبر بكم. هذا فيه 5.5 وكاين ديال 6 سنتيمتر. هذا فيه 5 ديال السنتيمتر ونص يا بنات. بالنسبة لل grammage ديالو فيه 7 غرام فاصلة 31، مضروبة في 600 درهم كيطيح يا بنات هذا 4400 درهم، 4400 درهم، 440 اورو البنات، 4400 درهم، 440 ديال الاورو. donc اللي بغاتو دير له screen تواصل معايا sur واتساب اللي هو 066 67 65 91. مرحبا. ها هو ديال 6 سنتيمتر، حتى هو ثقيل وصحيح، فيه الحجيرات في الراس ديالو وفي الحجيرات في الدورة ديالو. ها هو البنات غزال، bracelet ديال ال clou ولا اروع. شوفوا la finition البنات، شوفوا الذهب تيشقشق ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا الخديمه ديالو غزاله رائعة ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا فيه 6 سنتيمتر البنات نيشان. بالنسبة لل grammage ديالو فيه 10 غرام فاصلة 92، مضروبة في 600 درهم، 6600 درهم، 6600 درهم ديال البنات، 660 ديال الاورو، 660 اورو البنات، 6600 درهم، 660 ديال الاورو يا بنات. اللي بغاتو دير له screen تواصل معايا sur واتساب اللي هو 066 67 65 91. او مرحبا بالجميع و100 الف الف مرحبا. البنات، جبت لكم واحد ال gourmette غزاله ما شاء الله تبارك الرحمن ديال الاسكا 750. ها هي البنات. SK 750، غريميطه ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا على غريميطه، كتلبس على جوج، تلبسوا هكا simple، هكا كتلبسها هكا simple. اللي بغات تلبسها tout à fait simple البنات تلبسها على هذا الشكل. اللي بغات تلبسها simple هكا كتلبسها على جوج. اللي بغات تلبسها هكا فيها حجيرات، ها هي جهة فيها حجيرات وجهه simple، ها هي في الوسط كتجي هنا حدا الحجيرات هنا عاود تتمشي. donc اللي بغات تلبسها simple مرحبا، اللي بغات تلبسها بالحجيرات مرحبا. بغيتو تلبسوها نص حجيرات ونص simple تلبسوها كما بغيتو تلبسوها، كتجي غزاله ما شاء الله. نسرين، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كاين حتى اليد ديالها البنات، ندوزو لكم ديال العنق وندوزو لكم ديال اليد. هذه فيها 52 غرام فاصلة 67، 52.67 في 640 درهم ديال البنات SK، 33000 درهم و700. هذه البنات كطيح ب 33000 درهم و700 درهم، 33000 درهم و700 درهم. وين راضكم ما شاء الله تبارك الرحمن. 33000 درهم و700 درهم اللي هي 3370 الاورو، 3370 ديال الاورو. اللي بغاتها مرحبا و100 ألف مرحبا. donc اللي بغاتها دير لها screen، تواصل معايا سير واتساب اللي هو 066 67 65 91 ومرحبا. ندوز لكم ديال اليد ديالها يا بنات، ها هي ديال اليد ديالها. سلام لاله نورا، مرحبا. السلام السي رشيد. سعاد، اهلا وسهلا لاله سعاد، كلشي مزيان بخير. ها هي البنات ديال اليد ديالها، ها هي غزاله. جنة سرير، وعليكم السلام، مرحبا. عنوان الاناقة والضخامه والرقي، اللهم بارك، الله يحفظك الله يخطيك، شكرا جزيلا. هي ديال اليد ديالها روعه روعه بما كان البنات، فيها خميسه في la fermeture ديالها، شي حاجة top du top البنات. هي SK 750، شي حاجة خطيرة يا بنات. تلبس هكا وكتلبس هكا، تلبسوها simple ولا تلبسوها على جهة الحجرات، كما بغيتو تلبسوها كتجي رائعة ما شاء الله تبارك الرحمن. بالنسبة لل grammage ديالها يا بنات فيها 18 غرام، 18 غرام مضروبة في 640 درهم 11520، نقولوا غير 11500، 11500 درهم، 1150 الاورو، 11500 درهم، 1150 ديال الاورو البنات. كتجي ما شاء الله تبارك الرحمن، 11500 درهم اللي هي 1,030,000 ريال. اللي بغاتها دير لها screen، تواصل معايا سير واتساب اللي هو 066 67 65 91، مرحبا. فيروز، اهلا وسهلا وعليكم السلام، مرحبا بك. سهام، bonsoir bonsoir، ça va؟ مزيان. هادي اسيام خصك تشري لنا الدواء، والله الا عيقتي انت ما بغيتيش تشري لينا كاع، بغيتيش ندوقو فلوسك كاع، والله الا عيقتي علينا. donc البنات كاينه هادي حتى هي SK غزاله، هذا موديل جديد، nouveau modèle البنات. شوفوا كي دايرة ما شاء الله تبارك الرحمن، شي حاجة top du top du top، غزاله يا بنات. كتسد على هذا الشكل، كتجي ما شاء الله تبارك الرحمن، كتسد على هذا الشكل يا بنات، كتجي top du top هكا كتسد، شي حاجة رائعه، الجديد. شحال الطول ديال ال gourmette هذه لاله ربيع رجاء؟ هذه ولا الاخرى؟ قول لي اين هي اللي فيهم بغيتي ونقول لك الطول ديالهم. هادو كيكونوا فيهم standard 19 20. مرحبا. بالنسبة لهذه نقول لك شحال الطول ديالها، مرحبا. بالنسبة للطول ديال هذه يا اختي فيها 19 سنتيمتر ونص. هذه اللي دوزت دابا فيها 19 ونص، هذه فيها 19 سنتيمتر ونص. ممكن تنقص. donc اللي بغاتها البنات كيتنقصوا ماشي مشكل على الراس. اللي بغاتها دير لها screen، تواصل معايا سير واتساب اللي هو 066 67 65 91، مرحبا. دوز الثمن ديالها، ما دوز الثمن ديالها والله. بالنسبة للثمن ديال هذه البنات هذه فيها 31 غرام، 31 غرام مضروبة في 640 درهم 19850 درهم. هذه البنات 19000 درهم و850 درهم، 19000 درهم و850 درهم. gourmette ما شاء الله تبارك الرحمن، شي حاجة top du top du top البنات. اللي بغاتها مرحبا. ام ادم، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. يلا البنات بارطاجيو معنا ال live، الله يكبر بكم، ديروا les likes et les j'adore، ما تبخلوش علينا الله يحفظكم. كاينه هذه ديال الخريخيشات، هذه ديال الخريخيشات. فيها ال Chopard وفيها هاد الخريخيشات على هاد الشكل البنات، كتجي ما شاء الله تبارك الرحمن. فيها واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة ديال الخريخيشات، فيها السداده ديالها زوينه، شي حاجة ما شاء الله مزيونه يا بنات. بالنسبة لل grammage ديالها فيها 4 غرام فاصلة 03 مضروبة في 600 درهم يا بنات، 2500 درهم. هذه 2500 درهم. عندي منها جوج، ها هما البنات، هما اللي جاو جوج ديال الكورميطات، فيهم 2500 درهم الوحيده. قداش بالاورو؟ هذه 250 بالاورو، 250 اورو، 2500 درهم هي 250 اورو البنات. هذه 50000 ريال، 250 اورو، 2500 درهم، 2500 درهم البنات. اللي بغاتها دير لها screen، تواصل معايا sur واتساب اللي هو 066 67 65 91. ومرحبا بالجميع و100 ألف ألف مرحبا البنات. اللي بغات شي وحيدة مرحبا و100 ألف مرحبا. هانتوما البنات شوفوا لي الضخامة والعظمة، شوفوا ال bracelet المشرط هذا العريض. هين طاير. مساء النور الاخ رشيد، واش كاين خاتم الفان كليف بحجيره كحلة؟ لا لا لا، ما عنديش هذاك، نجيبو اختي الا بغيتي مرحبا. دنيا الطوب، الله يكبر بك. هذا البنات ديال الشريطات عريض، هذا كيتلبس غير واحد. بالنسبة نعطيكم العرض ديالو يا بنات، فيه 0.9، انتم قريب سنتيمتر، ها هو، نتمنى يكون باين لكم، 0.9. خديجة اي جيتي، واش وصلتك الامانه؟ راس اييه وصلتني، صيفطتها لي، وصلتني. الله يحفظكم، الله يحفظك، الله يخطيك لاله خديجه. donc البنات هادي في القياس ديال هاد ال bracelet هذا فيه 5.6، هذا فيه 5 سنتيمتر فاصلة 6. ما شاء الله كيجي غزال. شوفوا البنات الفن، كيجي ما شاء الله تبارك الرحمن، top du top du top. بالنسبة لل grammage ديالو يا بنات فيه 9 غرام فاصلة 35، 9.35 مضروبة في 600 درهم، 5650 درهم، 5650 درهم. الله يحفظك لاله خديجه. 5650 درهم البنات، اللي هي 565 ديال الاورو، يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. اللي بغاتو دير له screen، تواصل معايا sur واتساب اللي هو 066 67 65 91. ومرحبا بالجميع و100 الف مرحبا البنات، كيجي ما شاء الله تبارك الرحمن. ندوزو لكم شوية الخويتمات عاود ديال ال mariage، nouveau modèle. شوفوا البنات خاتم هاد السلعة البنات، يلاه جات هاد العشيه، خاتم ديال ال mariage ولا اروع، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا على خاتم البنات كيحمق، خاتم ديال ال mariage ما شاء الله تبارك الرحمن، top du top ديال العظم. هانتوما كتشوفوا كي داير، ما شاء الله، خاتم ولا اروع ولا اروع. بالنسبة لل grammage ديالو فيه 8.64، 8.64 مضروبة في 600 درهم يا بنات، 5200 درهم. ها هو 5200 درهم، 5200 درهم البنات، 520 ديال الاورو، 5200 درهم البنات. اللي بغاتو دير له screen، تواصل معايا sur واتساب اللي هو 066 67 65 91. مرحبا لاله فيروز، انا جبت لك خاتم، لقيت لك واحد جاني اليوم، ها هو. سي سي ما كتعامل راه دايرين خويا، ما كتعلموناش راه دايرين live. اختي سيام، سيام معروف، انا les lives ديالي تنديرهم الثلاث والسبت دائما، ال clients ديالي راهم عارفين، الثلاث والسبت دائما مع 8:30، 8:30 لاله سهام دائما. ديال big mariage، oui ديال big mariage. big المغني. big ال big. ها هو اختي فيروز، ها هو راه جبت لك هذا ديالك، ها هو الدوزين ديال الواتساب. السلام خويا. لا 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 ريان، ونورتي ال live، وفين غبرتي علينا؟ الله يكون لنا ولك. هذا ها هو اختي فيروز، ها هو خليتو لك، الله يسخر تدوزي، بغيت نبينوك باش تشوفيه. مرحبا. كاين mariage ديال الكلاش البنات، ها هو السلسلة ديال الكلاش، واش جبتيها s'il vous plaît؟ لاله خديجه، واش سلسلة الكلاش بحال هذه؟ راه لحقاش جابها لي السيد، والله ما بغيت نخبطها. ميرسي خويا، مرحبا لاله فيروز. هذاك راه هذيك ندوزو، هذا خبعوا الفيروز. كاين هذا ال mariage ديال الكلاش البنات، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما موجودة والو. لاله ريان كتغبري لينا لاله فاتحه. هذا ديال الكلاش top du top du top البنات، شوفوا كي داير. رشيد عاود وريني bracelet مشرط. مرحبا لاله خديجه. هو البنات ما شاء الله تبارك الرحمن، شوفوا كي داير غزال ديال الكلاش. وصفتي الامانة ديالها؟ صفتها لاله سعاد، صفتها، راه غدا توصلك ان شاء الله. بغيت بحال هذاك الخاتم يكون عريض. اين خاتم اختي نجاة؟ اين خاتم؟ خاتم ديال سميتو. واش ديال جاكوب ديال ديك البرا؟ هذا البنات فيه 5 الغرام فاصلة 19، 5.19 مضروبة في 600 درهم، 3200 درهم. هذا 3200 درهم. شتي السلعة البنات، والله الا كنبيعها لكم براس مالها، راه ربي اللي عالم، والله الا براس مالها. ناجيه الغرباوي، السلام عليكم. اهلا لاله ناجيه، وبخير. الحباب دخلوا اليوم، الحباب شحال هادي ما دخلوش، دخلوا اليوم. ملاك نوال، سلام رشيد، pendentif جاكوار كبير عندي اختي؟ pendentif جاكوار تقالين مخيرين كاع، سلسلة كلاش بال Chopard، والله الا كاينه، كاينه اختي خديجه، غدا نجيبها لك. فكريني غدا، الله يرحمك، فكرني نعيطوا غدا لعبد الاله يجيبها لنا. شكرا اخي، مرحبا. donc هذه اللي بغاتها البنات مرحبا، 3200 درهم، هذا 3200 درهم اللي هي 320 ديال الاورو. بحال هذه اختي خديجة وهي فيها سلسلة ال Chopard، ياكي؟ بحال هذه راه كاينه، كاينه موجوده، كاينه، غدا ان شاء الله نجيبها لك. غير هي هنا حمراء، فيها الحمر، وهذه صفراء، شي حاجة مغزاله. ياسر الحسيني، السلام خويا رشيد. وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا ومئة الف الف مرحبا. ها هو لاله خديجه، نعاود لك هذا ديال المشرط، ها هو غزال هذا لاله خديجه، غير ما تخليهش هذا، ما شاء الله تبارك الرحمن، top du top du top اختي خديجه، غزال وعريض وزوين وتيجي في اليد روعه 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 روعه. قلت لك السي عز، لاباس عليك؟ شحال؟ 9 غرام 35. الثمن؟ 5600. ها هو 5650 الا خديجه، 5650 درهم. الى عجبك الله يسخر. شمال الثمن وريه لي. مرحبا، عطينا دوك pendentif، ياك؟ كتهضر على ال pendentif لاله مالك؟ pendentif ديال الجاكوار ياك؟ كاينين موجودين. هذا البنات كاين منه جوج. فين هو خوين هذا في الصفر؟ كاين جبتهم وحطيتهم. لا اسمح لي، هذا قلت منهم جوج، واحد في الحمر وواحد في الصفر. شوف لتحت مع الصفر. donc هذا راه وقيلا مع السلعة الاخرى عز. انا صورتهم كل واحد من اللي داروا لي عزيتو بوحدو. شوف لتحت مع السلعه، شوف. لاله مروه، الله يحفظك، شكرا. ياسر الحسيني، وفين غابر اليوم الدنيا؟ دنيا لاباس عليك؟ ما غابر والو، انا موجود. سمية أونيدا، السلام خويا رجل. وعليكم السلام لاله سمية، كي درتي؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ الصحة بخير هانية؟ الله يحفظك. كاين هذا البنات، شوفوا موديل جديد، شي حاجة résine ما شاء الله. هادشي اللي دوزت لكم البنات كله résine، كلهم résine، كلهم شي حاجة top du top du top، شي حاجة ولا اروع البنات، غزال bracelet ولا اروع، ما شاء الله تبارك الرحمن. عندي هذا في ال rose وعندي في الصفر، كاين فيه جوج موديلات، كاين في ال rose وكاين في الصفر، ما شاء الله تبارك الرحمن، bracelet ولا اروع البنات. بالنسبة ودابا هذا واش داير هنا ولا داير؟ هو عزلو بوحدو، اللي عزلو بوحدو راه كل واحد داك le plateau ديالو. donc هذا بنات فيه 5 سنتيمتر 5، هذا فيه 5 سنتيمتر 11، غزال يا بنات، ما شاء الله تبارك الرحمن. ناجية عوينتي، ال bracelet المشرط 5650 درهم، ياك؟ 5650. 5650. 5650. لالا نواه رضا، لالا خديجه، مرحبا مرحبا، على الراس والعين. هذا فيه 5 سنتيمتر 5 البنات، ما شاء الله تبارك الرحمن. بالنسبة لل grammage ديالو فيه 9.65، 9.65 مضروبة في 600 درهم يا بنات، 5800 درهم، 5800 درهم. عيط عليك على ال gourmette. مرحبا، انت كتصيفط لي في التليفون الاخر اختي، كتصيفط لي في، لا، صيفط لي في التليفون المرج هذاك كنخليه في الحانوت، قليل فين كنقرا داك الميساجات. بقيت تصيفط لي في 066 67 65 91 باش بقيت تصيفط لي. donc هذا البنات قلنا لكم 5800 درهم، 580 الاورو، 116000 ريال. موديل جديد هذا البنات، مازال ما دايرش، 5800 درهم، 116000 ريال. اللي بغاتو دير له screen، تواصل معايا sur واتساب اللي هو 066 67 65 91، ومرحبا و الف مرحبا. العشاقات ديال ال Cartier العريض خليه لي. مرحبا لاله خديجه، الراس والعين. خلي خديجه، خديجة الراضي، خلي لها هذا. اللهم يسر، اللهم امين. لاله دنيا، الله يحفظك. ابتسام، السلام ورحمة الله وبركاته. حسن ذهيبي في المغرب، المعقول والثقه. الله يكبر بك لاله ابتسام، هذه شهادة كنعتز بها، الله يحفظك لاله ابتسام. شوفوا البنات ال Cartier، النخوه والضخامه والعظمة وال Cartier العريض، شي حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا فيه سنتيمتر البنات فاصلة واحد، ها هو كنظن يكون باين لكم ان شاء الله، ها هو سنتيمتر فاصلة واحد، سنتيمتر فاصلة واحد البنات. ما شاء الله تبارك الرحمن. العشاقه ديال ال Cartier العريض، شي حاجة top. فيه 6 سنتيمتر في العرض ديالو، 6 ديال السنتيمتر في العرض ديالو البنات، ما شاء الله تبارك الرحمن. بالنسبة لل grammage ديالو يا بنات، فيه 15.46، 15.46 مضروبة في 600 درهم يا بنات، 9300 درهم، 9300 درهم هي 930 الاورو، 930 اورو البنات، 9300 درهم. ما شاء الله، غزال لاله فيروز، très très joli، ما شاء الله. bracelet ديال النخوه، شي حاجة top des tops، 9300 درهم هي 930 ديال الاورو. اللي بغاتو البنات دير له screen، تواصل معايا sur واتساب اللي هو 066 67 65 91. ومرحبا بالجميع و100 الف الف مرحبا. كاين عاود هاد الخاتم ديال ال mariage، شوفوا على خاتم ديال ال mariage، ما شاء الله تبارك الرحمن، شي حاجة ولا اروع البنات. فيه ال gourmette وفيه الرولكس، ها هو الرولكس البنات، ها هو كتشوفيه، وفيه ال gourmette من هنا، وفيه البنانه، وفيه هذا ما شاء الله، فيه حكلينيني فيه، وفيه التريه بالاورو. انا كنقول بالاورو اختي صافيه. شنو دوزت دابا؟ شنو دوزت رشيد؟ دوزنا bracelet Cartier. bracelet شحال؟ 9000. 930 اورو. 930 اورو سي صافيه، 930 اورو. هيا épinglée اختي، هيا épinglée 066 67 65 91، راه déjà épinglée. هذا البنات top des top des top، خاتم د ال mariage ولا اروع البنات، كما قالت سهام big mariage، شي حاجة top. فيه 9 غرام فاصلة 97، 9.97 مضروبة في 600 درهم يا بنات، 6000 درهم نيشان. هذا 6000 درهم، 600 ديال الاورو البنات، 600 اورو، 6000 درهم يا بنات، 600 الاورو، 120 الف ريال. خاتم ديال النخوه، غير اللي ما بغاتش تتزوج البنات. اللي قالت لي سمح لي رشيده نفينيف، وعليكم السلام ورحمة الله. pendentif ديال الجاكوار كاين هذا اختي، الروعة بما كان. كاين جوج عندي des pendentifs، كاين هذا كاين هذا، بجوجهم ثقال وصحاح، ها هما ما شاء الله، اختاري فيهم اللي بغيتي. ما شاء الله تبارك الرحمن. ها انت اختي عامرين من اللور، غزالين فنين. نبدا لك بهذا، هذا فيه اختي في ال grammage 10.74، 10.74 مضروبة 600 درهم، 6450 درهم. هذا 6450 درهم، 6450 درهم اللي هي 645 اورو، اللي هي 645 ديال الاورو، 645 اورو البنات. اللي بغاتو مرحبا و100 الف مرحبا. راميه مرحبا لاله راميه، كلشي مزيان. وفين عمر؟ ما صيفطتيناش عمر، الله يدير لك شي تاويل الخير. كاين هذا البنات ما شاء الله. كيف يكون التوصيل اختي صفيه؟ كدوزي عندي الواتساب اللي هو 066 67 1 5 066 67 65 91، كتعطيني السميه، الكنيه، العنوان، المدينه، رقم التليفون. حنا كنتعاملوا par امانه، كنصيفطوا حتى كيوصلك الباب الدار كتخلصيه. donc هذا البنات فيه 9 غرام فاصلة 53 مضروبة في 600 درهم، 5720 درهم. قولوا غير 5700، الله يسامح في 20 درهم. 5700 درهم، 570 اورو، 5700 درهم، 570 ديال الاورو، 5700 درهم. اللي بغاتو دير له screen، تواصل معايا sur واتساب اللي هو 066 67 65 91. 100 ألف مرحبا البنات. بارطاجيو معنا ال live، الله يكبر بكم، بارطاجيو معنا ال live البنات، ديروا les likes et les j'adore. كاين ال bracelet ديال ال vis في ال rose، اللي ال vis ديالو منو فيه، ها انت ما في ماشي vis صفر، ماشي vis بيض، يعني ال vis ديالو بحالو بحال اللون ديالو. حنان كوميرس وعليكم السلام مرحبا. قلت لك عزيز رد السلام. قلت لك راس المعنى مصطفى. هذا bracelet ديال ال vis ولا اروع البنات. بالنسبة للعرض ديالو فيه 0.8، هو البنات 0.8. بالنسبة للقياس ديالو يا بنات فيه 5.4. ها هي اللي قالت لي بغيت قياسات صغيره، هي 5.4 اختي، top des top ما شاء الله. bracelet ديال ال vis top des top des top، غزال ما شاء الله. بالنسبة لل grammage ديالو يا اختي هذا فيه 11.63، 11.63، 11.63 مضروبة في 600 درهم، 7000 درهم نيشان، 7000 درهم البنات. هذا 700 الاورو، 140 الف ريال. 7000 درهم البنات، ما شاء الله تبارك الرحمن. 700 ديال الاورو، هذا 140 الف ريال. ولكن bracelet top du top du top، 140 الف ريال. عندي واحد l'ensemble ديال المشاربي بهاد العقيدة غزاله البنات. شوفوا bracelet، ما شاء الله تبارك الرحمن. قداش الجرام بالاورو؟ طبعا الاورو اختي 60 اورو الجرام، كنحسبوا غير 60 اورو الجرام. هادشي كامل كتشوفيه 60 اورو الجرام، ما كاينش اللي كيحسب هاد الثمن اختي صفيه. المحب، وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا بك. bracelet مشربي top du top البنات، فيه الخاتم وفيه الحلقات وفيه ال pendentif. هذاك الشيء ما شاء الله تبارك الرحمن، ensemble ما شاء الله ولا اروع. بالنسبة للقياس ديال ال bracelet فيه 6 ديال السنتيمتر، ال bracelet فيه 6 ديال السنتيمتر البنات. شوفوا على bracelet تيحمق، غزال يا بنات. شوفوا ال bracelet كي داير، ما شاء الله تبارك الرحمن. بالنسبة للخاتم ديالو ولا اروع، شوفوا الخاتم ديالو ما شاء الله تبارك الرحمن. بالنسبة للحلقات ديالو هانتوما كتشوفوا كي دايرين البنات، حتى هما رائعين ما شاء الله. شوفوا la fermeture ديالهم كي دايره، و enfin ال pendentif شي حاجة خطيرة يا البنات. ensemble ما شاء الله تبارك الرحمن. بالنسبة لل grammage ديالو هذا البنات فيه 23 غرام فاصلة 70، 23 غرام فاصلة 70، مضروبة في 600 درهم 14250 درهم، 14250 درهم اللي هي 1425 ديال الاورو، 1425 ديال الاورو، 1425 اورو البنات، 1425 ديال الاورو، 1425 اورو. ensemble ولا اروع البنات. اللي بغاتو دير له screen، تواصل معايا sur واتساب، مرحبا. وعندي واحد ال ensemble اخر بحالو، دابا ندوزو لكم حتى هو ان شاء الله، يبقى لي الوقت ندوزو لكم اليوم، ما كاينش ان شاء الله. كاين هادو bracelets ديال ال X، bracelets ديال ال X البنات، هادو فيهم 6 سنتيمتر والزايد que je crois. نشوف شحال فيهم، 6 سنتيمتر خنيشه. اللي بغات واحد مرحبا، اللي بغات جوج مرحبا. bracelets ديال ال X ولا اروع البنات، شوفوا كي داير ما شاء الله. اللي بغات الخاتم ديالهم كاين، اللي بغات الحلقات كاينين، مرحبا و100 الف مرحبا. bracelets ما شاء الله تبارك الرحمن. اللي بغات ندير لكم كل واحد بوحدو. هذا فيه 8 الغرام فاصلة ذهب الذواق كم؟ ما فهمتش اختي صفيه. 18 ال carat كتهضري، يعني الذواق ديالو 18 ال carat اختي، 18 carats. 8.52 مضروبة في 600 درهم 5150 درهم، هذا 5150 درهم البنات، اللي هي 515 الاورو، 515 ديال الاورو يا بنات. فيه 8 الغرام فاصلة 51. شوفوا هذا واش بحال ولا هذا بحال. اللي بغات تاخذوا مرحبا. كاين هاد ال X بلا حجر، عندنا ال X بلا حجر، هذا بلا حجر. اتباع، كان عندي بلا حجر تباع، يلا صيفطتو لالا بشرى الناظور. 18 carats، 18. 18 ال carat نيشان. كاين هاد ال Cartier عاود، هذا ما شاء الله تبارك الرحمن، هذا الحميمر ها هو البنات، غزال ما شاء الله، عشاقات الذهب الاحمر ها هو البنات. بالنسبة للقياس ديالو فيه 5.7، 5.7 البنات، كيجي خطير في اللبسه ما شاء الله تبارك الرحمن. ال vis ديالو منه فيه بحالو بحال اللون اللي فيه، la fermeture ديالو على هذا الشكل البنات. هادو ce sont des vrais Cartier البنات، شي حاجة ما شاء الله. 11.60، 11.60 مضروبة في 600 درهم 7000 درهم، هذا 7000 درهم البنات اللي هي 700 ديال الاورو، هذا 7000 درهم اللي هي 700 الاورو، 700 اورو البنات، 140 الف ريال، 140 الف ريال. اللي بغاتو دير له screen، تواصل معايا sur واتساب اللي هو 066 67 65 91، ومرحبا بالجميع و100 الف الف مرحبا. كاين هاد ال pendentif البنات ديال دق البرا او لا ديال جاكوب، pendentif ما شاء الله غزاله البنات. انتم كتشوفوا كي دايرة شي حاجة ولا اروع، شي حاجة زوينة كتجي في اللبسه خطيره. بالنسبة لل grammage ديال هذه فيها 3 غرام فاصلة 20، مضروبة في 640 درهم 2050 درهم، 2050 درهم ديال البنات، 41 الف ريال، 2050 درهم اللي هي 41 الف ريال، 205 اورو، 205 ديال الاورو البنات. اللي بغاتها دير لها screen. تواصل معايا، سير واتساب اللي هو 066 67 65 91 1. كاين الاناناسه البنات، الاناناسه ما شاء الله، ثلاثة ديال الاناناسه، ثلاثه، شي حاجة ما شاء الله. هذا القياس ديالو صغير حيت عندي القياسات كبار، جبتكم هذا قياس صغير، 1.8 حتى 1.8، هذا 1.8، 1.7. انتم البنات كيجي ما شاء الله تبارك الرحمن، top ديال ال top البنات، شي حاجة خطيرة يا بنات. بالنسبة لل grammage ديالو فيه 3.36 مضروبة في 640 درهم يا بنات، 2150 درهم، 2150 درهم، 215 الاورو، 43 الف ريال. كاين هذا، كاين قياس 2 سنتيمتر، عطينا هذا قياس 2 سنتيمتر، راه تما ما شاء الله تبارك الرحمن. اللي بغاتو مرحبا و100 الف مرحبا. شوفوا اللي فيه جوج، واش هذا ولا الاخر؟ هو هذا، ها هو اختي سناء، 2 سنتيمتر، ها هو 2 ديال السنتيمتر، هذا كبير، ها هو، ها هو ما شاء الله تبارك الرحمن. بالنسبة لل grammage ديالو فيه 3.43 مضروبة في 640 درهم، 2250 درهم، 2250 درهم، زايد غير 50 درهم على الاخر، 2250 درهم اللي هي 225 اورو. ها هو الا بغيتي اختي سناء، دوزي عندي الواتساب، خلي المعلومات ديالك. انا دنيا من هولندا، مرحبا لاله دنيا من هولندا، مرحبا. هاك كتب عليه دنيا هولندا. خويا رشيد، واش السيدي ممكن تزاد ال collier؟ اي يتزاد اختي، يتزاد، يتزاد، كنصيفطوه للشركة كيزيدوا فيه، نزيدك فيه اختي ماشي مشكل، مرحبا. كاين خاتم ديال الشانيل البنات، اللي بغات خاتم ديال الشانيل ها هو غزال ما شاء الله تبارك الرحمن، ها هو اللي بغاتو مرحبا ومية الف الف مرحبا. البنات بارطاجيو معنا ال live، الله يكبر بكم، ديروا لنا les likes et les j'adore، الله يحفظكم. هذا فيه 3.57، 3.57 ضربه في 640 درهم، 2300 درهم، 2300 درهم اللي هي 230 اورو البنات، 2300 درهم، هذا 2300 درهم. 5.9. 5.9 فاش؟ سيدي واش نقص؟ لا ماشي السيدي، هذه راه سناء. 5.9 واش بغيتي في ال bracelet اختي سناء؟ وهي هذه سنة انا دون. ال bracelet ديالو كاين، عاد شفتو ال bracelet ديال الاناناسه كاين، عطينا bracelet الاناناسه كاين موجودين. اللهم يسر ولا تعسر. donc هذا اللي بغاتو 2300 درهم، 230 اورو، 2300 درهم. شوف اللي فيه 5.9 هما اللي فيهم 5.9. البنات كاين خاتم ديال ال gourmette ولا اروع ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا البنات خاتم ديال ال gourmette ما شاء الله تبارك الرحمن، كيجي top ديال top في اللبسه البنات ما شاء الله. شوفوا خاتم ديال ال gourmette ولا اروع، شي حاجة خطيرة يا بنات ما شاء الله تبارك الرحمن. اختي سناء نشوف لك واحد ولا ثلاثه؟ عندي ثلاثة وعندي واحد، شوف لي اللي بغيتي نقول لك. هذا فيه 2.94 غرام مضروبة في 640 درهم البنات، 2000 درهم هذا 2000 درهم، 200 اورو، 40000 ريال هذا البنات، هذا غير 40000 ريال، 2000 درهم البنات، 40000 ريال واحد. مرحبا، انا ندوزو لك دابا. هذا 40000 ريال البنات، هو اللي بغاتو دير له screen، تواصل معايا سير واتساب اللي هو 066 67 65 91. مرحبا، هما عندي ثلاثة اختي سناء، نعطيك واحد، مرحبا. هما ما شاء الله تبارك الرحمن، ها هو واحد اختي فيه 5.99 مضروبة في 600 أو واحد بوكي 620 ماشي مشكل، 3750 درهم، 3750 درهم، ها هو اختي 3750 درهم هي 375 الاورو. حلقة شانيل، حلقة شانيل ما عرفتش عندي ولا ما عنديش. عندنا حلقة شانيل عزيز. كاين هاد الحلقة البنات رائعين الروعة، ب les boules carré ب les boules، شي حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. هاد الحلقة carré ب les boules خطيرين خطيرين البنات، هادو شي حاجة ولا أروع يا بنات. هادو كيتباعوا بلا غرام، نحق نقول لكم شحال فيهم من غرام ونقول لكم الثمن 1.38. هادو البنات غيبقاو لكم ثمن مخير 1050 درهم، فيهم 100 درهم حلال من الله،. 1050 درهم البنات، ها هما 1050 درهم، 21000 ريال، 1050 درهم، 21000 ريال. خويا رشيد، الخاتم اللي داير 215 شحال فيه في الدوره؟ خاتم اناناس. اناناس هذاك عندي فيهم اختي الدورة اللي بغيتي، عندي 2.3، عندي 2.2، عندي 1.8، 1.9، اللي بغيتي نعطيك اختي نورا. هذوك خليهم خديجة. خليهم لي هادو. لاله خديجه، مرحبا، على الراس والعين. هاك هادو زيدهم مع هذاك ال bracelet ديال خديجه، 1050 درهم مكتوب عليهم. خديجة الراضي. خديجة الراضي، جبت والله الا سديت منهم جوج بياسات، ها هم. غير هادو فيهم les boules هنا والاخرين لا، ياك؟ نشوف عاد شحال بحال. بحال بحال. لا لا. نعم. ها الفرق اللي بيناتهم، هادو فيهم بحال بحال، غير هادو فيهم، هادو هنا tout à fait simple، وهادو فيهم جوج les boules هنا، غيكونوا زايدين عليهم شي شويه، زايدين عليهم شي شويه. هادو فيهم 1.51، 1.51. هادو 1220 درهم، 1220 درهم. 1200. 1200، يلا. 1200. صافي، 1200، يلا الله يسخر. خديجة الراضي ديالنا. بغيت جوج، بغيتي جوج، ها هما نخليهم لك بجوج، الله يسخر. ها هما خذيهم بجوج، الله يسخر لك فيهم. ها هما بغيت جوج، ها بغيتي الثانيين نحيد الولا donc، ياك؟ قولي لاله خديجه واش نحيد الولا ولا نخليهم؟ نديهم بجوج مزيانين. بجوج بقيت تبدلي فيه. خليهم ليا. سهام سهام، المهم سهام تاخذ وحده وخديجة تاخذ وحده، يلا الله يسخر. لا بغيت الثانيين صافي، donc سهام نعطيوك الولا، خديجة خدات الثانيين، نعطيوك الولا اختي سهام، c'est bon. كاين هذه الفان كليفه البنات، دير لنا الثانيين لخديجه الراضي وحيد الولا. ديال خديجة الراضي. كاين هذه البنات ديال الفان كليف، ما شاء الله تبارك الرحمن، غزاله غزاله البنات، ما شاء الله، top du top. الا بغيتي اختي سهام بحال هادو اللي خدات خديجة الثانيين نجيبهم لك، ماشي مشكل، كاين عند السيد نعيطو يجيبهم لنا. 2.85 في هذه البنات مضروبة في 640 درهم، 1900 درهم. شوفوا على pendentif البنات، مرحبا لاله سهام، على راسي وعينيا. 1900 درهم، 190 ديال الاورو، 190 ديال الاورو البنات، هذه غير 38000 ريال. فان كليف ما شاء الله تبارك الرحمن، 38000 ريال. هذا الشيء راه ما تلقاوه غير عند مجوهرات. بسم الله، الله يكبر بك لاله سهام، انت ميسرة، الله يسر لك الامور. سهام سهام، هاك كتب لهم في سهام سهام، تتواصلي معايا سير واتساب لاله سهام، الله يحفظك. كاين هادو ديال جاكوب ولا ديال دق البرا، ها هما حلقات ديال جاكوب ولا دق البرا البنات، تا هما كيجيو خطيرين ما شاء الله تبارك الرحمن، شي حاجة top ديال top البنات، اللي بغاتهم مرحبا ومية الف مرحبا. ها هما البنات زوينين وخطيرين وكيجيو فنين في اللبسه، فيهم 2.39 غرام. بالنسبة للثمن ديالهم هادو البنات 1650 درهم، 1650 درهم هادو البنات، 33000 ريال. شوفوا حلقات ما شاء الله غير 33000 ريال، 165 الاورو، 1650 درهم البنات، 165 الاورو، حلقات ما شاء الله تبارك الرحمن. راه اليوم البنات كاين les articles خطيرين والثمن مخير مخير، هاد الثمن راه غير منا الراس العام، بقات غير سيمانه تقريبا، سيمانه نقول جوج les lives اللي بقاو. كاين هذه الكارتيه البنات خطيرة وفنه وما شاء الله تبارك الرحمن، شوفوا هذه زوينة البنات، غزاله ما شاء الله تبارك الرحمن. بالنسبة لل grammage ديالها يا بنات فيها 2.26 غرام. بالنسبة للثمن ديالها يا بنات هذه 1500 درهم، هي غير 1500 درهم، 1500 درهم. اللهم امين لا حنان. ها انتم البنات 30000 ريال، غزاله غزاله. شوفوا يعني اثمنه راهم خطيرين البنات، خطيرين خطيرين. 1500 درهم. خديجة راضي زيدنا واحد الشهر اخر. والله اختي الا كنبيع لكم راه الله شاهد. شتي دابا هاد la promotion اللي كندير، والله شاهد الا كاين السلعة اللي كنبيعها براس مالها، وكاين اللي انا كنخسر فيها 5 دراهم ولا 10 دراهم وكنزيد بالفلوس la livraison، غير باش نخليكم على خاطركم. خليها لي جنة سوريا. مرحبا مرحبا جنة كارتي ياك، هاك كتب فيها دي جنة سوريا، كتب فيها جنة سوريا. تلفات لي سميتك، والله الا تلفات لي سميتها في الواتساب. كاين هادو البنات عاود خطيرين خطيرين ما شاء الله. ابتسام، ابتسام، كتبوا ليها ابتسام. ما شاء الله تبارك الرحمن. البنات، شوفوا على حلقات غزيولين وفنيونين، ديرهم في الثقبه الثانيه، ديرهم فين ما بغيتو، شي حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن، top du top du top. ابتسام. Non non، 1500. ابتسام، صافي، راه هاد الحلقات فيهم غرام فاصلة 80 البنات، غرام فاصلة 80. بالنسبة للثمن ديالهم 1250 درهم، 25,000 ريال البنات. شوفوا على حلقات ما شاء الله. غير مرحبا. لا، دابا نتوما خصكم تعطيوني ال cadeau، ماشي انا نعطي ال cadeau، لحقاش كنبيع لكم السلعة براس مالها. ورشيد، انا عارفه، اجي تشوف شنو اللي كاين في الرباط. يا لطيف، راني عارف الشناقه اللي كاينين في الرباط، راني عارف. حتى انا بغيت cadeau. مرحبا لاله خديجه، مرحبا على الراس والعين. احسان، خي رشيد، انا صردتك على كارتي في الواتساب. مرحبا لاله احسان، على الراس والعين، مرحبا. نورا الحالي، خليهم لي هادو. جنة سريت، السهل هادو. اختي نورا، نخلي لك هادو. هادو 1250 درهم، 25000 ريال. خلي هادو لنورا الحرير، 1250 درهم. كاين هادو عاوده البنات، موديل غزال، ها هو على هذا الشكل. نجيب لكم حلقات فنين فنين، والثمن ديالهم فن ولا افنن ولا اروع. ايه، مرحبا. ها هو البنات، غزيولين، حلقات صغيورين وين فنين وصحاح، حاجة اللي مزيانين صحاحين البنات. 1250. الحاجة اللي مزيانين فيهم صحاحين. هادو 1300 درهم البنات، 1300 درهم، 130 اورو، 26000 ريال، 26000 ريال. دير حلقات شريطه، فيهم اسيدي غرام فاصلة 88، 26000 ريال هادو البنات، 130 اورو، 130 اورو البنات، 130 ديال الاورو هادي البنات، 130 ديال الاورو. اللي بغاتهم دير لهم screen، تواصل معايا sur واتساب اللي هو 066 67 65 91. مرحبا رامية. انا مكمشه في حالي البرد، البرد ياك. خليهم ليا. نسرين بابي، مرحبا، نخليك هادو ديال 1300. مرحبا اختي نسرين، هاك كتب لها هادو. جليل الناجي، خليهم لي. والمهم دوزوا الواتساب، بزاف بكم اللي confirmيتو على هادو. دوزوا الواتساب عافاك ونخليهم لكم، باش الا كان نكوموندي نقول للسيدي يجيبهم لي. خليهم تنشوفوا شكون اللي. سناء سكاتا هي قالت خلي لي هادو. ابتسام، انا بنتي كتحلم ما تخليني نشوف ال live، غادي نعاود من بعد. مرحبا، تتنعسيها، مرحبا. كاين هادو ديال القلوي، خطيرين البنات، ها هما ديال القلوي، فنين وغزيولين وما شاء الله تبارك الرحمن، فنين البنات، شوفوا كي دايرين غزالين. صيفط لك عمر، عاد ناخذ. مرحبا، صيفط لنا عمر غدا. اختي راميه، رحنا واقفين. فيهم 2.35 البنات. بالنسبة للثمن ديال هادو يا بنات 1600 درهم، 1600 درهم ديال القلوي. ها هما البنات، غير 1600 درهم. هاد الشيء راه حصري عند مجوهرات بسم الله. 1600 درهم، 32000 ريال. top du top du top، 1600 درهم، 32000 ريال. اللي بغاتهم دير لهم screen، تواصل معايا sur واتساب. مرحبا. OK، demain ان شاء الله. الله يحفظك لاله راميه. كاين عاود هادو البنات، شوفوا على حلقات عاود غزيولين وصحيحين وفنين البنات. هادو ما شاء الله تبارك الرحمن، شي حاجة اللي خداتهم والله تدعي معايا. هاد الحلقات اللي دوزت اليوم كاملين ما شاء الله، حلقات فنين فنين. ياسر الحسيني، الله يكبر بك لاله دنيا، شكرا بزاف، الله يلا عويناتكم اللي زوينين ما شاء الله. هادو البنات فيهم غرام فاصلة 52. بالنسبة للثمن ديالهم يا بنات 1100 درهم، هادو غير 1100 درهم، 22000 ريال. خلي حلقات دق البريا. وفاء بقالي، مرحبا مرحبا لاله وفاء. دوزي عندي اختي الواتساب عافاك، الله يرحم لكم الوالدين، اللي بغات شي حاجة دوز الواتساب. هادو البنات 1100 1000 1100. 1100 درهم، 1100 درهم، 22000 ريال. ها هما غير 22000 ريال البنات. اللي بغاتهم دير لهم screen، تواصل معايا sur واتساب اللي هو 066 67 65 91. مرحبا. كاين هذا البنات ديال دق البرا، ديال، اسمحوا لي، حلقات شانيل صغار. ما عندناش حلقات شانيل، ما عندناش حلقات شانيل صغار، غادي يكونوا ان شاء الله. اختي جنات فايد، مرحبا. كاين هذا ديال الكلوه البنات، كيجي غزيول، ها انتم البنات، فنيون، tout à fait simple، شي حاجة غزاله يا بنات. شوفوا كي داير غزال. بالنسبة لل grammage ديالو فيه غرام فاصلة 70. بالنسبة للثمن ديالو يا بنات 1200 درهم، غير 24000 ريال البنات. حلقات السيدي كاينين، حلقات السيدي عندي وني تقال، ماشي خفاف. عندي اختي راميه وني تقال بال gourmette، تقالين فنين، الا بغيتيهم ندوزهم لك. هذا البنات حلقات ما شاء الله تبارك الرحمن. دعاء الناجح شدات حق كل حاجة خديتها من عندك راها الصح وال top وزيد المعقول. الله يكبر بك، لا لا يخطيك. هذه شهادة كنعتز بها والله العظيم الا كيعجبني الحال هكا الناس منين تيهضروا في سميتو، يعني داك الشيء اللي كيوصلهم وكيعجبهم، والله العظيم الا كيعجبني داك الشيء. دعاء الناجح راه عارف كيفاش زعما كبار كبارين في الحجم. جبدنا هذوك ديال السيدي، حلقات ديال السيدي اللي تما مع ال collier ديالهم. donc هذا البنات اللي بغاتو 1200 درهم، 120 اورو، 24000 ريال. اللي بغاتو دير له screen، تواصل معايا sur واتساب اللي هو 066 67 65 91 ومرحبا. je confirme. الله يكبر بك لاله ساره. شوفوا على خويتم البنات، شوفوا على خويتم، جابت لكم مجوهرات بسم الله. شوفوا شوفوا البنات، شوفوا على خاتم ما شاء الله تبارك الرحمن، خاتم top du top du top du. شوفوا خاتم البنات الروعة بما كان، خاتم غزيول وحلو حلو، تيجي في اللبسه ما شاء الله البنات. شوف كيجي غزال في اللبسه، شوفوا ما شاء الله. واخا يدي انا عفوا يدي الرجال، غزاله البنات ما شاء الله تبارك الرحمن. التعامل الراقي والثقه. الله يكبر بك لاله خديجه، الله يحفظك. عندي اليدين زوينين. عزيز عبدو يدين زوينين ببضين، بالحق غلاض، هذا هو المشكل. فهذا فيه 2.28 البنات. بالنسبة للثمن ديال هذا الخاتم البنات 1550. شوفوا على خاتم البنات غير 31 الف ريال. bijouterie بسم الله، qualité والمعاملة الطيبه، les prix raisonnables. الله يكبر بك لاله ريان، لاله فاتحه، الله يحفظك، شكرا بزاف. مريم السقلي، اهلا مريمتي، عاد دخلتي؟ واخا مريم، مريمتي عقلي فيها. 1550. ما بغاش تطلق عمر مريم، ما بغاش، ما بغات تطلق عمر، بغات تصيفط لنا شكلاط، ما غدير لنا حتى حاجه. تعمر المخدة دابا، راه دايرة فيها الكافور وداك الشيء. دايرة فيها الكافور المخدة باش ما يطلقوش الريحه. 1550 درهم البنات. ويلي فن هذا، غزال غزال البنات، والله الا فن هذا. اللي خداتو والله تدعي معايا، غزال ما شاء الله، وغير 31 الف ريال البنات، غير 31 الف ريال. 155. donc اللي بغاتو بصحتها وراحتها، الله يسخر لها فيه، مرحبا و100 الف مرحبا. كاينه البنات هاد، ها هي اختي راميه، ها هما اختي راميه ديال السيدي، واخا عليكم. ها هو البنات، ها هو اختي راميه، خليه ليا. مرحبا مرحبا لاله فاتحة الرسولين، خلي هذا لاله فاتحه، كتب عليه فاتحة فرنسا. ما شاء الله تبارك الرحمن. حنان كوميرس، الا بغيتي تبيعي انت راه واصل تقريبا حتى ل 500 درهم اختي. حنا القديم تناخذوه تقريبا ب 500 درهم الغرام. باش كنقول لكم راه الاثمنه اللي كنديروا راه ما كايناش. شنو تشكروا رشيد راه خايب. الله يحفظك اختي ربيع، وانا خايب شحال هذه عاد اليوم taille كبير. انا نقول لك شحال فيه la taille. صيفط لنا cadeau رشيد. مرحبا لاله مريم، تي جاية وخذي ال cadeau بيدك. وكاينه الهريسه. ها هو عري بحال الخاتم ما شاء الله غزيولين. شوف هذاك الخاتم شحال فيه في القياس باش نقولوا لاله ريان. donc هادو البنات اللي بغاتهم ها هما ما شاء الله تبارك الرحمن، ها هما نحسبهم لكم غير ب 640. الله يسخر. 5.18 مضروبة في 640، 3315، قولوا غير 3300. ها هما ريان غير 3300. هذاك فيه 1.7 ريان، 1.7 راميه. هادو هما غير 3300 درهم. يلا 330 اورو. يلا هانتي ما شاء الله، نعطيك حتى ال collier ديالهم الا بغيتيه. ها هو ما شاء الله. السي رشيد وصوبتي الخاتم ديال شانيل، شانيل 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 شانيل، والله ما عقلت على لاله خديجه. راه قلتي لي السيمانة اللي فاتت وقلت لك دخل لي ندير الواتساب فكريني وما دخلتيش. عافاك لما دخلي دابا وفكريني، الله يرحم لك الوالدين لاله خديجه. ها هو ال collier ديال السيدي اللي دوزنا دابا الحلقات ديالو. اللي بغات ال collier ديالو ها هو البنات ما شاء الله تبارك الرحمن، كيجي top du top غزال. خليهم لي بركه، مرحبا نخليهم لك، ها هما مرحبا خليهم راميه هادوك. راميه الحسن. ها هو البنات ال collier ديالو ما شاء الله تبارك الرحمن. راميه الحسن. الحلقة. خليهم خليهم دابا نعرف. ها هما البنات، ها ال collier ديالو، شي حاجة top du top du top. اللي بغات تاخذ ال collier السيدي عاود فيه 22.56، راني قلتها للسي عزيز. خديجة امريكا، خديجة امريكا، عارف انت شنو قالت؟ قالت لك راه قالتها لك، الخاتم ديال شانيل. خديجة امريكا، اختي خديجه، هذا راه مصوتي، ما كيعقل حتى على شي حاجه. تدوزي عندي الواتساب ونقولي لي شنو كاين. هذا راه صافي شراف اختي. صورت. شتي هذا الملوي اللي تياكل، عرفتي كيرد له الدماغ، كياكل الملوي بزاف، رد له الدماغ، عرفتي كيولى والو، ما تيعقل حتى زفته. 640، 14500 درهم، هذا 14500 درهم، 1450 ديال الاورو البنات، 1450 ديال الاورو، 145، 1450 ديال الاورو، 14500 درهم. ما شاء الله تبارك الرحمن، شي حاجة top du top. اللي بغاتو الله يسخر لها فيه، اللهم يسر ولا تعسر. الخاتم اللي دوزنا قبيلة كاين خاتم صغر منه، ها هو بحالو، هو صغر منه، ها هو البنات، غزال ما شاء الله تبارك الرحمن. قلت ليه fusible، خدمت لك fusible عزيز، ثبت لك fusible عزيز، صوتك ال fusible. حنان، الملوي ماشي صحي، كيعجل العقل. سمع انت اللي كتاكل ملوي يومين، وعيت نقولها له اختي والو. عندنا واحد الدرب هنا، درب العجينه، ما كاين غير الملوي والحرشه، عرفتي، والشفنج، والله سمعت ليه، الملوي والحرشه والشفنج وداك المهم المعجنات. عرفتي اش دايرين عندنا في واحد الدرب هنا؟ ما كاين غير اللي يعطيك صحيحتك. ايوا خويا عز مع هرقاوي، ما كاين غير اللي يعطيك صحيحتك. عندكم. الملوي زوين. ناجية الغرباوي، 2.36 في هذا البنات، 2.36 بالنسبة للثمن ديالو. هذا يا بنات بحالو 1550، خو هذا واخيلا ياك؟ آه. خوه 1550 بحالو، ها هو. اللي بغاتو مرحبا و100 الف مرحبا. ساره جونسون، الله يكبر فيك، الله يحفظك، لا يخطيك، شكرا. فين سهام اللي عجبها؟ كاين هذا الخاتم ديال ال gourmette البنات، داير كله gourmette، ما شاء الله تبارك الرحمن. خصو يتفورماطا. صيفط ليا les bagues كلهم صغار. هادشي صيفط لي فاتحه، les bagues كلهم صغار. صافي، تتعطيني القياس ديالك اختي فاتحة باش نزيد لك في هذا ان شاء الله. ناري، درتو الكرش ولا باقي؟ ويلي ويلي، ماشي هي اللي ما غير كايناش، هي اللي ما كتخرجش. وانا ما عرفت يا ما ياكل عزيز. وشوف اختي، وسبحان الله. حتى واحد فينا ما تتخرجوش الكرش، ما فهمتش علاش. والقهوة يا سلام، وصلتني حتى كازا. الله يكبر فيك لاله خديجه، الله يحفظك. هانتوما البنات، خاتم ديال ال gourmette top du top البنات. هذا خلاص ما كيتزاد ما تيتنقص فيه، في القياس ديالو 1.7 او 1.7، تيتباع وتيتشرى، 1.7 البنات. بالنسبة لل grammage ديالو فيه 2.84 يا بنات. بالنسبة للثمن ديالو غير 1850 درهم، 1850 درهم. الرخا كيخلع. المضمه جاتو خطيره، شتيها؟ راه تصور لك بالمضمه لابسها. 1850 درهم، 1037 الف ريال. اللي بغات داك المضمه راه نصاوب لها بحال، راه déjà كوموندوت لي السيدة من فرنسا امينه، راه ان شاء الله راه كتصاوب سميتو. مرحبا. زينة. حيت مسيمين، قالت لك هذاك الشيء اش ما كيغلاطش ياكي. لا عزيز. 1850. القلب الكبير. اجي عزيز يشوفوك. أجي يشوفوك، ندير لكم أجي. كاميرا تشوفوا عزيز. ربي ربي. 1850، 37000 ريال. كاين ما كيعرفكش. 1850 درهم البنات، ها هو. اللي بغاتو دير له screen، تواصل معايا سير واتساب اللي هو 066 67 65 91. مرحبا. مازال البنات ما دوزنا لكمش بزاف les articles، هما غادي نخليهم ان شاء الله حتى ال live ديال نهار السبت باذن الله مع قوته. هما نحطوهم بوحدهم البنات، ما شاء الله. ان شاء الله ندوزو لكم ان شاء الله في ال live الجاي ان شاء الله باذن الله. كاين بزاف les articles وندوزو لكم ان شاء الله مباشرة الهميزات باذن الله مع قوته. الهميزات راه غير ب 530 درهم الغرام، يعني اللي سبقات ودوزات وكونفيرمات سير واتساب هي اللي كتاخذ الهميزه. اللهم يسر ولا تعسر. وخص حتى واحد ما يبقى معاه فيه الحال في الهميزات، حيت اللي سبق هو الاول. والله الا شحال من كتقول لك لا، وهذه كنقول لها ودي راه هي ال gourmette باش ناخذ الخاتم. قلت لك مال عليك الامانه. وكوموندي ليا ال gourmette باش. مرحبا مرحبا اختي دنيا، انا نكومونديها لك، مرحبا، على الراس والعين، الف مرحبا. بان عليك الامان. هانت بنات، كاين هذا في الهميزات ديال love. ها الحب سهام، يلا. Love، ها هو، ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا يا بنات راه top du top du top، شي حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا bracelet ما شاء الله جديد البنات، هذا راه ماشي ملبوس، راه تندوز ثلاثة ديالو دائما باش تشوفوه. انت اخويا رشيد شهوتني في الملوي في ال live اللي فات ودرت فيا خير، حداقيت ودرتو. صحتك وراحتك اختي هند. ال live جاي. بغيت نصيفطو لك، والله تنصيفطو لك بالله، صيفط لك من هنا الملوي حقاش كيدير 24 ساعه، ما كاينش ما غيخسر ما والو. نصيفطو اخضر طيب. غزال ما شاء الله، راه صيفطك عايز يجي يعجنوا لك ويطيبوا لك تما. يلا صافي. كنت خصو غير فين يمشي. هذا فيها البنات 6 سنتيمتر، 5.9 حتى 6، 5.9 حتى 6. Love غزال ما شاء الله، bracelet ديال النخوه. البنات اللي بغات ثلاثة مرحبا، راه عندي ثلاثة وعندي واحد. هي جات. بغيت سلسلة الوان. ديال الالوان. اللي رشيد الاس كاينه سلسلة الالوان، والله الا كاينه، بغيتيها مرحبا. ونصيفطو. هذا فيه 10.94 مضروب في 530 درهم البنات، 5600 درهم، 5600 درهم، 560 ديال الاورو. هذا 5600 درهم، 560 ديال الاورو. انا راه شرفت على الحب ويلي. ربي ربي. اما شوف الحب ما كيشرفوش عليه، راه كتلقى شوف راه غير حنا في المغرب وفي الدول العربيه، الله يهدينا وصافي. والكور كنشوف دابا انا جايين من اوروبا يتساراو هو ومراته 80 عام، 70 عام، ومازال غادي هو وياها وشادها في يديها وتيقطعها ال chantier. احنا والو يا اختي. حنا غير مع الملوي والحرشه، ما عندناش مع الحب حنايا. احنا خلقنا لنفترس خلق. بوسكا. كتسمع غير بوركابي. بوركابي كي خرج بوركابي حلو. الخامس. الخامس قالها يا صار في الاخر كيولي الكلب، خرج الكلب دخل الكلب، جا الكلب دخل الكلب. 5800 درهم، 500، 5800 درهم، 580 الاورو. البنات اللي بغاتو دير le screen مرحبا، 100000 مرحبا، الله يسخرها. البنات كاين هذا ديال الاسكا هذه البنات، ها انتم البنات اللويزه بوشلاغم، والله الا بوشلاغم هذوك ما ياكلوش، والله الا بوشلاغم الحنكور الخانس. بوكسا. مكتب. هذه البنات ها هي ديال لويزا، فيها جوج حجيرات، الهضره فات الهضرة صافي. والديك. صوتك الفرنساويه. صوت الوالدين، les perles vertes. آه، les perles. تبع الاخر كتلقاه الا خرج مع مرتو كيسبقها بخمسة دخلفات، كيسوقها ولا كيسوقها من اللور، اما هو سابقها ولا تبعها من اللور حاطيها، شكون اللي يشوف فيها. هذه البنات ما شاء الله تبارك الرحمن، ها هي اللي بغاتها مرحبا. ومية انا اللي فكرتيني في ماما ملي كتخاصم مع راجلي، وهي كتبدا عليه، ياك اختي ابتسام، كتبدا عليه عينيك ما تشوفي الا النور. الناس داو الزين وانت طايح عليه في هذا. والله الا راسي ضرني بالضحك. الله يستر. 8 غرام فيه هذا البنات، 8 غرام مضروبة في 550، 4400 درهم، 4400 درهم البنات. هذا شوف جديد، 4400 درهم، 440 اورو، 88 الف ريال، 440 اورو البنات، 88 الف ريال. اللي بغاتو مرحبا و100 الف مرحبا. الراس والعين. اما partagé يا وسيم ما والو. كاين هذا البنات ما شاء الله تبارك الرحمن، ها هو غزال تا هو فنيون شي حاجة وما هادو كياكلوا غير ملوي، كياكلوا غير ملوي. هذا هو العدو ديال التجاره. هما البنات ما شاء الله تبارك الرحمن. ابتسام كتولي العظم، كتبوا لي العظم، كتبوا لك العظم. كتبي بالفرنسي، كتقرا خايبة هكاك، en français، en français اخويا. حنا commerce ماما هي والوالد كيتخاصموا في الزنقة وكل واحد كيجي بوحدو، هذاك الشيء اللي كان كيسمح فيها في الزنقة والتام. الله العظيم، ولا يبات من فوق كاع. عرفتي ما كيبات نعس في الصاله كاع، ما كيدخل يبات في النعاس، يجلس في الصاله. دخلت تنعس الراجل، اخي خليني هنا. دخلت تنعس الراجل، لا غير خليني هنا، الناس غير هنا. قلبي عليا ديك الاذاعه. نقلبي عليا. الكبور هذا. الراجل يقول لمراتو لو كان ما تزوجش بك انا واللي كان مازال راه كيف ضربك. كيقول لها راه كيف باقي بدك ما تزوجش بك. شي واحد تزوج مع دوز مع شي 25 عام. واحد النهار قال لها البرا شحال دوزت معاك دابا في الزواج؟ قالت له 25 عام. قالت له قال لها كون قتلتك وراني خرجت من الحبس. هذه البنات فيها 6 غرام فاصلة 70 مضروبة في 550 درهم، 3700 درهم. هادشي والله الا جداد البنات، 3700 درهم، 370 ديال الاورو البنات، 370 اورو، 3700 درهم. اللي بغاتها مرحبا. خلاها كبور حب دخل غير مع الاستعمار. والله الا دخل مع الاستعمار، جسلت مع الاستعمار. هو واحد المصاب كيدير يخرج. وسدوا عليه الباب، بقاش كيدير يخرج. كاين هاد الخاتمة البنات رائع رائع. شوفوا على خاتمه البنات، top ديال ال top، الصح الصح الصح. قال لكم ما كانش الزواج جريمة كاع ما يجيبوا فيه جوج شهود. كون كان الزواج قال لك جريمة، كون كان جريمة يجيبوا جوج شهود. ها هو البنات رائع، خاتم top ديال ال top، ما شاء الله تبارك الرحمن. بالنسبة لل grammage ديالو فيه 2.64 ولا 63، 2.63، غير 530 درهم للغرام هذا البنات، 1400 درهم، 140 اورو، 1400 درهم، 28000 ريال. شوفوا خاتم ما شاء الله جديدة البنات ب 28000 ريال. ها انتم اللي خداتو حنان كوميرس مرحبا، دوزي الواتساب دوزي. والصحة هذا بركي عليه، شوف كان بركي عليه. ها انتم ما فيها من جهة شي حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. اللي بغاتو الله يسخر، دوزوا الواتساب عافاكم البنات، عافاكم دوزوا الواتساب باش حتى وحده ما تقول لي علاش ما عطيتينيش الخاتم. حيت بزاف كيبقاو فيهم الحال. كبير عليك صافي، الا كبير عليك نخليو خديجة اي جيتي الله يسخر. هو كيتنقص ولكن ماشي مشكل، لا بغاتو لاله خديجة الله يسخر. كاين هاد les anneaux البنات ما شاء الله، شوفوا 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 اللي يدير لكم هادو في الهميزات الا مجوهرات بسم الله. شوفوا des anneaux top ديال top ديال top. شوفوا البنات ما شاء الله تبارك الرحمن، والله الا des anneaux top. واش استعمال اليومي؟ ماشي غير استعمال اليوم، ما تحيديش من يدك، عجني به، دير به المواعن، ضربي به الراجل، عطية العين، ما تخميش كيتنقصاه. شحال فيه في الدورة الخاتم؟ فيه 54، انا كنلبس 54 جاني نيشان. كيتنقصوا كيتزاد. جاني نيشان. وبالنسبة في المسطره 1.6، 1.6 ولا 1.7، 54، 54، 54. انا كنلبس 54. انت تبعها في صبعاني اكثر مني. فاتي في الطومه فيه 54، وبالنسبة للمسطره 1.6 ولا 1.7. هادو البنات فيهم 2 الغرام، 2 الغرام ب 550، 1100، 1100 درهم. هادو البنات ها هما 1100 درهم، 1100 درهم البنات. شوفوا شوفوا هادو شكون اللي يخليهم لكم بداك الثمن الا مجوهرات بسم الله، غزالين. 1100 درهم اللي بغاتهم بصحة والراحة، الله يسخركم فيهم. كاين هادو البنات هما، شوفوا شوفوا على حلقات صغيورين وفنيونين، تاخذوهم نتوما لبنياتكم، يعني اللي بغات مرحبا. راه صيفط في الواتساب، مرحبا لاله خديجة، راه اللي كونفيرمات في الواتساب هي الاولى هي تاخذ l'article. شوف هادو غزيولين وفنيونين البنات، تا هما كيجيو ما شاء الله تبارك الرحمن، شي حاجة غزيوله يا بنات. بالنسبة شكرا تلبس جوج السي رشيد، donc كيجيك صغير، كلشي باغي الخاتم، كلشي واحد زوين وغزال ورخيص الصراحة. هادو فيهم 1.74، 550 درهم، 1000 درهم. هادو 1000 درهم البنات، هادو غير 1000 درهم. ألف. 1000. ألف. 1000 درهم البنات. حلقات شوفوا شوفوا نطناك، قال له طنعني. هذا البنات غزالين ما شاء الله تبارك الرحمن. عندك شوف كيف شي شكلاطه مريم ويزيدهم شي خويتمات هميزه، كندوزهم والله كندوزهم خويتمات هميزه الصباح. دوزهم خويتمات. هما البنات غزيولين ما شاء الله تبارك الرحمن. donc اللي بغاتهم. دير لهم screen، تواصل معايا سير واتساب اللي هو 066 67 65 91. مرحبا. ما سخيتش بكم البنات، صراحة الله داز اليوم زوين ونضحكنا شوية ونشطنا شويه، الحمد لله. اللهم لك الحمد البنات، الله يحفظكم والله يخليكم معايا ويخليكم دائما ناشطين ويخليكم صحتكم ويخليكم وليداتكم والهلا اي حاشمنا. مرحبا و100 الف مرحبا. donc البنات، les lives ديالنا كنديرهم الثلاث والسبت دائما مع 8:30 ديال الليل، تبقاو تكونوا حاضرين ان شاء الله. ها هي carte visite البنات، فيها السميه، الكنيه، العنوان، المدينه، رقم التليفون. اللي بغات اي حاجة مرحبا و100 الف الف مرحبا. فين السلسله؟ فين السلسلة ديال الألوان، الألوان. انا سلسلة الالوان عزه، انا سلسلة الالوان. عندنا هذيك اللي فيها الحجر هذيك، وليني فيها كارتي فيها البيض والصفر والاحمر، ما عندناش هذوك اللي فيهم ثلاثة الالوان. الوان الوان. هاي. ها هذه الوان. انا ندوز سيدي لاله سهام، ها هي سلسلة الالوان خطيرة اختي سهام، هاي. باش نجيبوها. هيا بغيتي نجيبوها لك؟ دابا نجيبوها لك. هيا اختي، الا كاين عمر نجي دابا، ما عندناش مشكل. ها هي فنه فنه غزاله، غا finiti خلاص. هي غا finiti، هي غا finiti. بالنسبة للثمن ديالها 6000 درهم، 6000 درهم. وليها 7. الله يكبر بك حنان كوميرس، الله يكبر بك. ها هو. سهام 7000. ها هو لاله لاله سهام، مرحبا. الا بغيتيها يلا يسخر لك فيها. تبارك الله عليكم البنات، تصبحوا على خير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.